مساء الخير عليكم يا العرب. اليوم بغيت نهضر لكم على واحد المشروع، بين نسقسيكم، بين نطلب منكم les commentaires تاعكم ونشوفوا هذا المشروع على زعما كي il est viable ولا لا. Bon، هاد الحاجة كنت نديرها بطريقة شخصيه، بصح ماذا بيا نديروها في رحمه. Bon، سمحوا لي على هاد l'introduction شوية مقوده، غنعاودها نقطعها في المونتاج هادي. Bon، نعاود نبدا من الاول. Bon، قلت لكم باللي باش نهضر لكم على واحد المشروع. Donc هاد المشروع c'est quoi؟ نعطيكم un exemple. على بالكم بلي حنا العرب يهضروا علينا في la presse ولا يهضروا علينا، شو يهضروا علينا؟ يهضروا علينا les hommes politiques، يهضروا علينا nos journalistes، يهضروا علينا ناس كلشي، ويقولوا des fois صوالح كلمة الجزائر تولي de temps en temps تولي كلمة الجزائر. Bon، حنايا كل كلمة اللي تنتقال في العالم تتقال علينا، peu importe اللي يقولها، هذيك الكلمة من تطيح في الودن تاع الناس، تاع ال public، غادي les neurones تاع اللي يسمعها، غادي quelques neurones في راسها غادي يديروا علاقة بين ديك الكلمة اللي يسمعها والجزائر. Parce que يقولوا الجزائر، واش يقولوا؟ الجزائر attentat، الجزائر immigration، الجزائر problème، الجزائر ما نعرف ديك الجزائر. راكم فاهمين؟ كل ما يهضروا على كلمة الجزائر ويقولوا حاجة معاها، même الناس ماشي consciemment راهم يسمعوا، واحد راه يسوق في l'auto ولا يسمع في la radio ولا واحد يقرا في journal feuilleté فيه ولا ما تحسيش، بصح هذيك الكلمة تعمر في راسها. Bon، احنا نظن نجم نقولها لكم بلا برهان. Bon، نجم ثاني نفوت 10 دقائق ونبرهن عليها، فنجم نقولها لكم بلا برهان باللي احنا il est important لينا، quel que soit المشاكل اللي عندنا في البلاد، ça veut pas dire ما نحلوش المشاكل تاعنا، بصح peu importe، même دوك المشاكل مازال كاينين وكل شيء، ماذا بينا الناس ما تديش علينا في الخارج نظره عوجه. C'est très important que الناس يكون عندهم نظره positive على الجزائر، ما تسمعش عليهم دائما غير الحياة المنكره. Donc اللي قلنا حنايا المهمة تاعنا، c'est important pour nous باش les informations négatives على الجزائر soit ما ينقالوش، soit ينقالو بطريقة تكون نقولوا fair-play، زعما حاجة كاينه négative ما يزيدوش يازموها اكثر من اللي هي، ولا حاجة تكون positive ماذا بينا تنقال وتزيد تنقال وتزيد تعاود، كاع الناس اللي حقها تسمعها تسمعها. هذه c'est important، لخاطرش الناس كيتعاملوا مع الجزائريين ولا كيتعاملوا مع الجزائر ولا كيتعاملوا مع l'économie تاع الجزائر ولا كيتعاملوا مع la politique تاع الجزائر، يدخلوا في l'équation تاعهم، يدخلوا النظرة اللي عندهم على الجزائر. نعطيكم غير exemple، مثلا النيجيريين دوك يخونوا عندهم الناس تاع خيان، à tort ولا à raison، je m'en fous، انا ما على باليش كاين من خيان في نيجيريا، كاين 100، كاين 1000، كاين 10، كاين مليون، بلا كاع، بصح حتى المناظرة عندنا ماشي مليحة على نيجيريا، que بزاف الناس des hommes d'affaires que j'investis pas en Nigeria، ما يخلقش des emplois au Nigeria. بزاف تاع les entreprises، même تجيهم une entreprise من نيجيريا، une entreprise مليحة وبالك الناس بليتهم باي يشروا ولا باي importer ولا باغي، ما يقولوا ما نخدموش معاكم اطلاقا وكل شيء. حنا ماش باين نوصلوا هذا الموصل. Bon، ما في الموصل، بصح quand même c'est important الناس تكون عندها نظره مليحة على الجزائر. Bon، هذه اولا. ثانيا، انا بدي des petites expériences كيما هكا، نعطيكم deux expériences ساهلين ماهلين. من كانت la Coupe du Monde هنايا، un grand supermarché، supermarché كبير، دوك اللي تدخلوا تشوف كيلومتر تاع les caisses، علقوا علامات تاع كاع les équipes اللي راهم في la Coupe du Monde. Bon، انا دخلت وقفت كيما هكا نشوف العلامات، كاع العلامات كاينين، زوج خاصين، خاص علامة تاع la Corée du Nord. La Corée du Nord انا عنديها un état terroriste ومنا وكل شيء، كلمة راح لي في la Corée du Nord. على كل حال je suis pas coréen du Nord، صح، ما كان راح لي فوتها. علام الزوج اللي خاص علام تاع الجزائر، علام تاع الجزائر كان خاص، ما كاينش علام تاع الجزائر. علامات كاينين وعلام تاع الجزائر ما كاينش. وهذوك ال rouleau اللي شراوه تاع les drapeaux، normalement في علم الجزائر ولا la Corée، بصح تشوف بلايص خاصين، تشوف واحد البلاصة فيها متر زوج علامات خاصين، نظن la Corée وتاع الجزائر كاين وحده بعضهم بعض وقلعوهم. Bon، شنو درت انا؟ وصلت للدار برية direct تمتم كتبت برية، bien sûr ماشي ب l'agression ولا بالمعايره ولا بال non، برية تكون نستعملهم هضرتهم، راكم فاهمين. 3 ايام من بعد جيت ندور، دخلت، علامات كاع ما كانش، كاع قالوهم، كاع قالوا العلامات. من بعد كتبوا لي، قالوا لي. قالك سمح لنا، ال rouleau اللي جبناه ما كانش فيه علامات تاع الجزائر، ما كانش على بالنا بلي كاين علامات خاصين منها وكل شيء. ما علاباليش بصح ولا لا، mais peu importe. En tout cas قال لك باش ما يوقعش مشاكل ولا يوقع سوء تفاهم ولا بيننا وبين الجزائريين وكل شيء، قلعنا كاع les drapeaux. هذه حاجة مليحه. علاه؟ لاخاطرش ملايين تاع الناس يجوا في الشهر في هذاك ال supermarché يشرو، ودراري وكبار وكل شيء. كاين بزاف منهم غادي يلاحظوا، يقول لك علام تاع الجزائر ما داروش. علاه؟ يقول لك ما داروش. فاهمين؟ Donc هذه صوالح كيما هادو اللي normalement بنادم ي réagir. وراكم تشوفوا، باش نقول لكم la réaction فيها بركه. Ça signifie مين تكتب برية وت réagir ما ينكروكش. ما تشوف انت حنا بزاف لا عندك نتفرجوا les nouvelles، نتفرجوا في ال télé ولا نقراو في ال journal ولا نسمعوا la radio ولا كيما هكا، une nouvelle دورنا، généralement باش نحكوها ونسكتوا. قال يا شفت كيفاه حنا عرب. Non non، ماشي كيما هكا. لو كان تكذب ورقة وستيلو ولا ايميل وتكتب جوجل، تحوس هذوك الناس اللي هضروا ولا اللي قالوا كيما هكا وتكتب، انا نقول لكم حاجة فيها تم توقع فيها soit un correctif، soit تلك la nouvelle تنقلع، soit زعما تنجم تقلب le cours des événements. انت روحك بلا ما نكونوا 10,000 بنادم تنجم تقلب le cours تاع les événements. نعطيكم une deuxième information. غير هاد الايامات وحده في une école primaire في فرنسا، ماشي primaire، ما عرفت، متوسطه كيما نقول لك، bon، دارت قالت لهم بنديروا visite الجامع. قالت بنديروا visite الجامع. Bon معليش، بي تقول كاع les étudiants، même les Français، même les chrétiens ولا اللي ماشي، اللي ما عندهمش religion ولا، قال رواحوا تشوفوا جامع، ما فيها والو. هي لا فيها باس. صح سيدي، قالت لهم، دارت جوج غلطات. الغلطة الاولى قالت لهم كاع يجوا tous، alors que quand même ما تنجمش تفرض على ناس باش يجوا يشوفوا جامع. Même في الجزائر هذه ما ديرهاش. اللي ما يبغيش يروح ما يروحش، هذا ما كان. اللي نيته ماش ما يروح، تفرض عليه، غادي دير الاكراه نتايا ولا كيفاش؟ Donc هذه الكراه même عند المسلمين بيناتهم ما كاش. غادي ديرها انت الناس ماشي. وزادت قالت لهم les filles اللي يجوا بالسيف عليهم يجوا، قالت لهم اللي يديروا ال voile، اللي يديروا الحجاب. Donc هذا الحالة هذه، donc هذه ماشي هضره، parce que علاه الهضرة اش دير؟ الهضرة تجيب الكراهية على العرب والجزائريين والمسلمين وكاع، parce que كاع دايرينا de toute façon في بوقه الواحد. Donc ça نفرقوا حنا من جهتنا نفرقوا، alors que الناس en face دايرنا في بوقه الواحد. Donc شا صرا؟ L'extrême droite كاع قبضوا هذيك la nouvelle، داروا بها tartine في انترنت. ما كاش site internet تاع l'extrême droite ما تصيبهاش فيه en première page هذيك la nouvelle. Donc parce que هي كراهيه، باش تبني كراهية كي دير؟ ما غاديش تجيب تركب في fourgon ودير زوج تاع les haut-parleurs وتمشي بال micro بال mégaphone، قال سمعوا تكرهوا. Non، ماشي كيما هاك، ماشي كيما هاك. تجيب بقرا وتصيح، راك فاهم؟ هي تجي بال vice، تجي بال vice. قال bon اليوم انتم راكم زاد chrétiens، نفرض عليكم تروحوا الجامعة، اللي تروحوا بالسيف بلا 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 ربك، فاهم؟ كيما هكا. سمحوا لي، انا نهضر نقول لكم c'est البطش، راك فاهمين؟ البطش، البطش اللي يجي كي يقول لكم ما تبطش، انت بروح كيما هكا دير la grimace، راك فاهم؟ باش كي ما تبطش تخرج من الداخل بطش، فاهم؟ ما تنجمش تقول بطش كيما هكا vraiment. Donc قلت لكم يجيبوها بهذه الطريقه، يجيبوها بهذه الطريقه، soi-disant هما bonnes intentions، راك فاهم؟ بصح هي في الحق علاه؟ هي غير باش يجيبوا الكراهية لينا. هاي تخيل كيما هكا ديك البنت في دارها تقول لهم ها هو قالوا لي في l'école دير الحجاب. من ربهم هاد المسلمين ما غادي ياكلونا، من ربهم. راكم فاهمين؟ باش يديروا كيما هكا. فهمتوا العقلية كي تمشى ولا لا؟ اللي ما فهمش العقلية يقطع الفيديو هذه، parce que اللي ما فهمش لهاد الدرجة ما غاديش كاع يزيد يفهم، غادي يموت وما يفهمش. راكم فاهمين؟ Parce que ça y est، هذه هي الدنيا معاوده في الطعام مسوس. Bon، راني جايكم. شنو درت انايا؟ كتبت تليفون، حوس في انترنت سهله، دخلت في الاخر les pages jaunes اسيدي، دخل الاسم تاع l'école، دخل الاسم تاع ال village، خرج لي التليفون، جاب التليفون، عيط. Bon، عيط ما جاوبوش، parce que ال standard كان بيطرطق ذاك النهار، parce que بزاف الناس كتبوا لهم. كتبت المديرة ودرت CC l'inspecteur d'académie ودرت CC ministère de l'éducation. سيدي شنو قلت لها؟ قلت لها voilà présenter كيما انتيك، كيما قال لك انا عربي، انا منا. زعما جبت la famille تاعي، جبت كل شيء. قلت زعما كي دعوتكم بيجيبوا الكراهية لينا، كيف تفرضوا دوك تفرضوا نتوما؟ قال حنا ما ديروهاش في سمنا، قال ما غاديش نتوما تبغوا تفرضوا على les enfants باش يروحوا يشوفوا جامع ويديروا الحجاب، même des enfants catholiques بيديروا لهم الحجاب وتحصلوها فينا حنا باش ما يشوفوا كي دايرين هما. قلت لها normalement القانون يسمح لبني ادم عندكم في فرنسا باش اللي ما يبغيش يروح ل lieu de culte، parce que ماش حاسب روحه باغي يروح يشوف lieu de culte، قلت لهم normalement عنده الحق باش ما يروحش. donc قلت لهم نتوما ما تحترموش هذاك الحق، c'est pas normal، وما تستعملوناش حنا كحجه باش تقروا للناس حقها. هذا ما كان، ما تظلموش الناس في سمنا. هذا ما كان. 4 سوايع من بعد كتبت لي ديك المديره، قالت لك السماح سيدي وغلطنا ومنا on va annuler هذيك la visite. Donc la visite a été annulée. Donc voilà، صوالح كيما هكا. Bon، انا اش بغيت ندير؟ بغيت ندير هاد الحاجة بصفة نقولوا industrielle، ما نروحش ندير ال terrorisme intellectuel، اللي يهضر كلمة الجزائر ولا نكريسو ولا لا، بصح يعرف باش واحد، parce que على بالكم الهضرة تنطلق بالخف. ال milieu journalistique، سقسو اللي راهم في ال milieu journalistique كيما فيصل ولا، ال milieu journalistique صغير، فكاع les milieux صغار، الناس تعرف بعضها بعض والهضره تنطلق. ال milieu politique ثاني صغير والهضره بالخف بالخف تمشى. Donc قلت نصنع جمعية ندير لها un site internet، نديرو un membership ولا quelque chose comme ça، الناس يجوا يدخلوا، من بعد نتفاهموا على des actions. L'action شي يجبد l'action، كل ما كلمة الجزائر تنقال في اي مجال هذيك عندنا une action موراها. L'action نجم يديرها واحد ولا نجم يديرها جماعة ولا نجم يديرها كاع في رحبك، واحد يكتب برية ولا واحد برك يكتب برية ولا يتليفوني ولا يسكن في la même ville ينجم يروح يفيزيتي، قال نسكن في تما، ال journal هذاك نعرفهم وين نروح عندهم، راكم فاهمين؟ حاجة كيما هكا. ولا داك l'homme politique راني نسكن في باري ولا نسكن منا ولا نروح l'assemblée، نروح نتلاقى معاك ولا نهضر معاك وبيجي نهضر وكل شيء. Donc هي هذه الحاجة اللي نخلق فيها ماشي حاجة جديده، هي في les États-Unis عيطوها lobbying. في les États-Unis كاين الافات تاع les lobbyistes، même عندهم registre واسمهم مكتوب في des registres وشي، c'est خدمة officielle، ماشي خدمة cachée officielle، c'est vraiment officiel، c'est des cabinets يديروها. Donc حنا donc المهمة تاعنا c'est que الجزائر تكون عندها سمعه مليحة. Donc شنو قلت في راسي؟ نشوفوا ناس ال neutralité، هذاك ال neutralité على بالك، الا سمع واحد راجل يدافع على كاش une cause ولا ما تحسيش ولا عنده، الناس كاع عندها une cause، ياك؟ لا يحسن العوان، كل واحد راه ب la cause تاعه، انا je m'en fous اللي عنده la cause تاعه. بصح في هاد l'action كاين une cause وحده برك، c'est السمعة تاع الجزائر. Donc قلت لكم اللي راه باغي يعاون غادي نصنع، غادي نبقى نجيب لكم plus tard هاد les semaines اللي جايين، هاد الشهور اللي جايين، غادي هاد ال programme نديرها مليح ونصنع لها ال site وكل شيء. بصح je suis ouvert aux idées. Donc اللي عينه يساهم ولا اللي عنده des idées ولا اللي عنده تعليق positif ولا négatif على هاد الحاجة ولا اللي عنده expérience في هاد الصوالح ولا، ماذا بيا يكتب لي ولا يدير commentaire ولا غندير l'email تاعي في la description تاع الفيديو، يكتب لي ونديرو كاش حاجة. الحاجة سهلة مالا باطل، c'est ما يدخلها دراهم لا والو، ما طالبين لا budget ولا والو، c'est باطل. ال site انا خلصاه وانا نديراه وكلشي، c'est pas un problème. هادي سهله، ما فيهاش كاع دراهم. نجمو نخدمو عامة ب l'email، l'email راه باطل اسيدي، كاع الناس عندها ايميل. ولا لا، temps en temps واحد يبغي يكتب برية، bon، كل واحد عليه الشقاط يخلص ال timbre، روح خلص ال timbre. واللي ما ولي زعما يبغي يكتب مليح وكل شيء وما عندهاش les timbres سيدي نرسلوهم له، c'est pas un problème. ما غاديش نديروها باش ما يكونش من البداية ما يكونش احراج، ولا من البداية نتفاهموا ماشي affaire تاع دراهم ولا تاع الاخر ولا، c'est affaire تاع باش السمعة تاع الجزائر تكون ندافعوا عليها بطريقه، ولكن بطريقة intelligente، راكم فاهمين؟ وهي باش علاه؟ باش الناس تحترم الجزائر وتحترمنا كاع حنايا، كاع لينا. وهاد الدراري صغار البزوز اللي عندهم 6 شهور دوك غادي يكبروا، ما على بالهمش راهم كيما يقول لك راهم مازالوا صغار مساكين، بصح كي غادي يكبروا ماذا بينا كي يكبروا الناس au moins. يعطوهم قدر ويعطوهم قيمة تاع بنيادم normal، ماشي يكبروا يستحقروهم، يقول لك هذوك على بالكم. Bon voilà، هذه غير زعما النيف، هذه نقول لكم فيها، هذا ما كان غير النيف، ساهله برك، ساهله ماهله و c'est efficace، efficace. انا سيتها، ما مانيش نجي ما كنتش نجي نقولها لكم لو كان ما سيتهاش déjà واش تبان efficace. والله لا تسمش يا جماعه، انا نقول لكم vraiment ça marche. ولو كان نديروها بطريقة professionnelle ونتفاهموا بيناتنا، نكون groupe تاع ناس و vraiment نديروها بطريقة scientifique، نقول لكم حاجه، والله نجمو في عامين غير حنا شله كيما هكا، غير جماعة صغيره، نبدلوا l'image تاع الجزائر في les médias. Voilà، نبداو بهذه ومن نكملوها نديرو حاجة اخرى. بسلامه جماعه.